Oui oui oui. ترى خلعتينا خويا سعيد، مالك؟ اجي تشوف، اجي تشوف. بعدا راه جبت شوف لك. راه سدينا بعدا. دينا خويا الليل هذا وبغينا نتهلاو في الدراوش عاوتاني. اش تما خويا شوف. سعيد؟ ال qualité واحسن الشركه. ال quantité. وال quantité واحسن الشركه. شنو هي اخويا محمد؟ الشاومي. اجي تشوف، اجي تشوف شركة الشاومي air fryer ناقص 700 درهم. انا بغيت نطلع في الدراوش من شركة الشاومي بال air fryer. اول حاجة 6 لتر اخويا محمد. هذاك الشيء علاش تعطلت اخويا سعيد، ها؟ آه. حتى سدينا. محمد راه ما بغى. رجعتينا من السطر. محمد راه ما عقلش عليكم، ها باش تعرفوا ما عقلش عليكم. راه سدنا، الله عيط لي قلت لي تسنى، اليوم غنطلعوا في الدراوش عاوتاني. جبد جبد مزيان، جبد. جبد مزيان، مازال ما تعشينا اخويا. ها هي، اجي تشوف محمد، شوف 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 شوف، اللهم بارك. ها انت الكابل ديال الضو ديالها هذاك خويا اللي غايقول لي عاوتاني سعيد. الضو ما الضو ما تاخذهاش. دابا هذه تحطها في الكوزينه، ما تاخدهاش تعرفها أخويا. air fryer، ما تعرفها ديكور، ما تعرفها. آه. ناضي، اللهم بارك. بلاتي نشوف واحد البلاستيكات كيتحيدوا بعدا. هادي راه غطير، انا متاكد مليون في المية هاد ال air fryer غطير، حيت الشركة ديال الشاومي راه ما كتلعبش. ها انت اخويا محمد، اللهم بارك، تقدر دير فيها. سعيد، شمشم اش فيها ريحه الميكا؟ لا لا. ما هادي فيهاش لا. ريحه الميكا. هادي ما فيهاش، غير اللي خدار الاخوان خاص يحيد لها هاد البلاستيكات هادو. هادو راه بلاستيكات ديال الميكا باش ما يوقعش شي مشكل. هادي حاطينها لك باش على حسب الزيت راه كتهبط لتحت كتغسلها. غادي تشوف اخويا الداخل ديالها واش كتسمعوا، باش ما تقولش بلاستيك عاوتاني، راه ماشي بلاستيك. راه ماشي بلاستيك الاخوان. ها انت سمع، ها واش ما تقولش عاوتاني بلاستيك. ها انت البارتيات ديالها باش كتزيد السخون. هادي راه ساهله، هادي راه ساهله الاخوان. ما شوف الناس اللي ما كيعرفوش داك الشيء ديال manuel. الناس اللي ما كيعرفوش داك الشيء الاوتوماتيك ديال l'application سميتو، هادي راه ساهله. ها انت كدير على حسب الوقت شحال بغيتي. ها انت دير حتى 60 دقيقه، ما كاينش شي حاجة اللي كطيب في 60 دقيقة باش 200 درجة. راه كلشي كيطيب على حسب 30 دقيقه، 20 دقيقه. كاين بحال دابا الكفتة غطيبها 10 دقائق. يا خويا سعيد، باش غنوصلوا للناس وصافي. اجي شوف هنا، هنا الحرارة، هنا الحرارة حتى 200 درجه. الا قال لك ما كطيبش دير يديك، دير يديك اخويا. ها انت اي حاجة غطيبها، اي حاجة بغيتي، الفريت كلشي، الحوت اللي بغيتي، بيتزا كلشي دايرين لك هنايا. دايرين لك شحال ديال الحراره؟ ها انت شحال كل حاجة دايرين لها شحال ديال هذيك بيتزا الحراره. هذيك. ها انت كاين 180 هنا 160، كل حاجة شحال ديال الوقت خاصها طيب وشحال ديال الحرارة غدير ليها. بالنسبة لهاد الاخوان راه من الشركات الشاومي، باش ما تقولش لي عاوتاني شنو وال garantie الشركة. أخويا سعيد. وال garantie راه فيها عام، ياك عام بعدا؟ عام ديال ال garantie. هادي باش ما نديرو شي حاجة عاوتاني ما كايناش. ها هي عام ديال الضمان من شركة الشاومي. تمام، اول مرة غتسمعوا هاد الثمن ديال ال air fryer هذا، غير هي غتلقى المشكل حيت ما كايناش قليله. هاد الشيء أنا اللي المهم حاليا راه la quantité كاينه. الناس اللي بغاو عاوتاني يربحوا فيها بزاف، حنا سمحوا لينا راه حنا شوية البركة نتعاونوا مع الدروج. 799 درهم، 799 درهم، سمع الثمن. حيت كان اخويا سعيد 799 دابا لا درهم. ياخذها ويستوكيها حتى رمضان، راك عارف لا رمضان. حنا ما ضد داك الشيء ديال باش تزيد على احتكار ما بنادم. كاينش اخويا سعيد. خويا حنايا الناس ديالنا اللي كيعرفونا اخوانا كندو شوية البركة. 799 درهم باري قبل ما يسالي هاد ال air fryer من شركة الشاومي وهاد غتكون في ال site المقهى أخويا وهاد سعيد. الزين غتكون فيها الاخوان. ها انت 799 درهم. تحية لكم الاخوان.